اهلا وزلات ديالي، شخباركم؟ اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعض الكارنتيكا او الكارن او كالينتي. مهم عندها بزاف ديال الاسماء باش معروفه، واحد الاكله اللي جد اقتصاديه وبنينه، غادي تعشقوها ان شاء الله، مع اسرار النجاح ديالها باش ما تكونش ناشفه. المهم حبيبات ديالي، غير تبعوا معايا لي زاسيوس كاملين وانا متاكده غادي يطلع لكم. والحبيبات اللي مازالين جداد معايا ولا كيزوروني لاول مره في القناه، ما تنسايش الحبيبه ديالي هبطي وبركي على صابوني، وما تنسايش تفعيل الجرس باش توصلي بكاع الوصفات والشهيوات، وما تنساونيش كاملين في لي لايك والبارطاج. بطبيعه الحال لا عجبتكم هذه الوصفه هذه، غادي ندوزو مع بعض ونشوفوا المكونات وطريقه التحضير. غناخذوا اناء بحال هكا باش نوجدوا الكارنتيكا ديالنا. غادي نعطيكم واحد التوضيحات. هنا غادي نعبر باكواب الشاي، ويمكن لكم تعبروا بالكيسان، يعني الكاس اللي غادي تعبروا به الدقيق نتاع الحمص او الحمص مطحون هو نفسه اللي غادي نعبروا به الماء، هو اللي غادي نعبروا به الزيت، لحقاش في كل كاس نتاع الحمص او دقيق الحمص غادي نحتاجوا فيه 3 الكيسان ديال الماء. يعني غير تبعوا معايا وانتم غادي تعرفوا. يعني هنايا خديت انا عبرت بهاد الاكواب هادو بهاد الكيسان هكا، درت 2 ديال الكيسان نتاع دقيق الحمص او الحمص مطحون، ها هما انا استعملت هنايا 2. غنضيف ليه معلقه صغيره من الملح ونصف معلقه صغيره نتاع الفلفل الاسود او الابزار، ومعلقه صغيره من الكمون. بالنسبه للملح والكمون من بعد فاش يطيب هادشي اللي بغيتو تزيدوا كتزيدوا اضافات، هذاك الا بغيتو بحال دابا بغيتو تكونها مالحه اكثر او لا، يعني كتبقى راجعه عليكم. وهنا غادي نخلطوا هاد النواشف هنا، وهنا غادي نحتاجوا 2 حبات البيض، وغادي نضيفوا نص كاس من الزيت المائده او زيت نباتيه، وغادي نخلطوا هادشي هذا مزيان حتى يندمج مع بعضو. عاد غادي نزيد كاس ديال الماء. هنا عندي كاس ديال الماء. انا قلت لكم في كل كاس ديال دقيق الحمص غادي نضيفوا 3 نتاع الكيسان ديال الماء. دابا غادي نزيد 1 وغيبقاو لينا 5 تاع الكيسان اولا 5 ديال الاكواب ديال الماء، غادي نضيفوهم من بعد لان غادي نخليو هاد الوصفه هذه ديالنا ترتاح. يعني المهم غادي نخلط مزيان حتى ما يبقاوش الكتل. هانتوما هنايا بعد ما تخلط لي هذا الخليط بحال هكا غنخليه على الاقل يرتاح لمده 30 دقيقه، نصف ساعه على الاقل. يمكننا نخليوه حتى اكثر شي شويه ماشي مشكل، ممكن نخليوه حتى 3 سوايع، يعني ما بين 30 دقيقه حتى 3 ديال الساعات وهو كيرتاح. بطبيعه الحال نغطيه، وبهذا الشكل هكا داك الحمص غادي يتنفخ شي شويه. هذا هو السر اللي كيخلي لنا الكارنتيكا ديالنا ما تجيش مدقصه، تجي زوينه مهويه. المهم غنخلي الخليط ديالي يرتاح ونرجع معكم. هنا البنات خليتها حتى ارتاحت، خليتها اكثر من 30 دقيقه، وهنا غادي نبدا باضافه الماء. نضيف 5 ديال الاكواب او الكيسان تاع الماء اللي بقاو. المهم فاش كنخليوها ترتاح راكم كتلاحظوا ان الخليط بدا كيتنفخ. هذا هو السر باش ما كتجيش قاصحه من الاسفل، ولكن مازال سر اخر غادي نعطيه لكم، غير تبعوا معايا. المهم انا كيف شفتوا زدت ليها 5 تاع الكيسان ديال الماء، هي بالمجموع 6، زدت في الاول 1 ودابا 5 هي 6. كيف قلت لكم في كل كاس نتاع الدقيق الحمص غنزيدوا فيه 3 نتاع الكيسان ديال الماء، ونحركوا هذا الشيء هذا مزيان حتى يتجانس مع بعضه. وهنا خديت هذا المول هذا، يمكن لكم تستعملوا مول او لاطا. القطر ديال هذا المول هذا اللي استعملت 30 على 28 سنتيمتر. المهم يمكن لكم ديروا صغر شويه كبر شويه، ما يكونش كبير بزاف باش ما تجيش الكارنتيكا ديالنا رقيقه بزاف. المهم هذا المول هذا قبل ما غادي نستعملو كناخذو وكنديروا فيه ما بين ربع حتى نصف كاس ديال الزيت، زيت المائده او زيت نباتيه، وندخلو بداك الزيت هذاك الفرن باش داك الزيت تسخن، وداك اللاطا او المول حتى هو يسخن في نفس الوقت. المهم منين يسخنوا غادي نخرجهم غير واحد الوقت، يعني كل الفرن مشعول ديجا، على ما نشوفوهم سخنوا غير واحد الوقت شويه، وغادي نجبدوهم مباشره. غادي نصبوا الخليط ديالنا في داك اللاطا بداك الزيت ديالها، غنخليو الزيت فيها ونكبوا هذا الخليط ديالنا. راه المهم راه ما كيتسمعش لكم، ولكن راه كيدير في الشش هكاياك. المهم داك الصوت نتاع الزيت سخون. المهم مباشره غادي ندخلوا الفرن يسخن على درجه حراره ما بين 200 ل 220. المهم غادي نخليوه حتى يتحمر، المهم نخليها حتى طيب، حتى غادي تشوفوا اللون ديالها تبدل. كاين اللي كيبغيها تكون محمره بزاف، كاين اللي كيبغيها غير شي شويه. المهم ها هو الشكل النهائي نتاع الكاري
الكارانتيكا ديالي كيف خرجت. المهم انا ما كنبغيهاش تكون محمره، كاين اللي كيخليها تحمر اكثر من هكا، انا هكا بارك عليا. المهم هادشي قلت لكم التوقيت كيبقى راجع لكم واش كتبغيوها محمره بزاف ولا شويه. ها نتوما كتشوفوا شكلها النهائي. نقطع لكم هنايا واحد شويه باش تشوفوا من الداخل على انها ما كتجيش يابسه من التحت، ما كتجيش لاصقه. ها نتوما كي كتهز بسهوله. الحبيبات ديالي كنتمنى ان الشهيوه ديالي ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش في لي لايك والبارطاج البنات، واللي دارتها ما تنساش ترجع لي التعاليق وتقول لي كي جاتها. غير جربوها ما غتندموش عليها، راها بنينه بزاف. حبيباتي ما سخيتش بكم، غنخليكم دابا نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله في شهيوه مشهيواتي. بسلامه.